Bon, زيد نكمل في هاد les exemples. ديت هاد l'exemple وين يكون l'hydrogène le quatrième في le plan تاع la feuille. وكنعاود نكلاسيهم قلنا نكلاسي les substituants هاد le carbone asymétrique نكلاسي les substituants تاوعي les 4. Donc عندي un atome de chlore 35. عندي هنا C2H5 C2H5 c'est un CH2 CH3 un CH3 un atome d'hydrogène directement un l'hydrogène c'est 1 carbone 6 6 هذا 35 هذا c'est numéro 1 هذا 4 بقات ما بين هذا وهذا 2 و 3 هذا الكربون lié مع كربون هذا الكربون lié مع هيدروجين معناتها قلنا تروح تفيريفي ديريكتومون مع الزاد البلو كرون هذا الزاد البلو كرون اللي راه لي معاه هو الكربون ما نحكوش على لي دو هيدروجين وهذا الزاد البلو كرون اللي راه لي معاه سي دي لي هيدروجين معناتها هذا غادي يكون 2 وهذا 3 هنا وين غادي نبلاصي لاكس تاع لوبسيرفاتور هذاك وين يشوف قلنا توجور في لاكس تاع نيميرو 4 هذا ال 4 ونجي في لو سونس اوبوزي معناتها نجي هنا في لافاي معناتها نوقف عند لو بلون تاع لافاي وين نشوف كي نوقف هنايا هذا راه في لو بلون تاع لافاي فيغ لو معناتها هنايا يجيني سي ال غادي نشوف سي ال فوق ومن بعدك هذا اش غادي يخرج من الورقه يجيني سيغ انا كنوقف هنا راني واقف هنا وراني نشوف نقولوا هادي سي ما دوات هادي سي ما غوش هادي ما غوش راهي داخل بلوتو هادي سي ما دوات راهي داخله في الورقه وهادي سي ما غوش راهي خارجه من الورقه راني واقف هنا وراني نشوف هاد لاكس قلنا هادي غوش هادي دوات غوش شكون اللي راهي داخله في الورقه هنايا ما بين هذا وهذا هذا صح راه في البلون انا عند راسي دونك نشوف هنا راني واقف هنا راني نشوف هاد السي ان شكون اللي راهي داخله في الورقه سي دو 5 راهي داخله في الورقه معناتها تتبع هذه راهي داخله في الورقه تتبع لا دغوات دونك لا دغوات نشوف سي 2 اش 5 شكون اللي خارجه من الورقه غوش اللي خارجه من الورقه هي سي اش 3 دونك نشوف سي اش 3 سور مع غوش سي اش 3 دونك هذا 1 قلنا هذا 2 وهذا 3 اوكي وندير لا روتاسيون 1 2 3 هنا ما تصراش انفيرسيون باسكو راك مريسبكتي لونغل راك عند لاكس في لو سونس اوبوزي تاع الكاتريام معناتها اللي تقراها ار سي ار واللي تقراها اس سي اس معناتها هذه سي اون كونفيغوراسيون ار اوكي تاع هاد لا موليكول نروحو لهاد لا موليكول ميم ترافاي هنايا هذا كربون اسيمتريك معمله ليي 4 سبستيتيون ولا 4 éléments ليي مع ان سي ال ليي مع هيدروجين هنا ليي مع من هنا شا كاين هنا كاين ان سي اش 2 سي اش 2 لا سويت سي اش 2 سي اش 2 اوكي وهنايا معمليه مع ان سي او سي او ولا سويت اوكي دونك هاي لا ليزون ليي مع سي او ليي مع سي او ومن بعدك منا ان سي اش 2 هنا نبداو لا كومباريزون هنايا قلنا سي ال 35 كربون 6 كربون 6 1 هذا 1 هذا 4 كربون معمله ليي مع ان سي اش 2 مع 6 هذا الكربون معمليه مع 8 الاكسجين دونك هذا ديريكتومون 2 وهذا 3 باسكو هذا ليي مع 8 وهذا ليي مع 6 ونروح ندير اش راني نشوف هنايا سهله كي يكون كاتريام اون اغيير سهله نقلع على الكاتريام اش غادي نشوف هاد لا فورم سي ال هنا اش كاين ان سي اش 2 هاد السي اش 2 كي سميناه 3 وهنا كاين ان سي او كاين هاد لا فورم هذا سميناه 2 وهذا 1 وندير لا روتاسيون 1 2 3 سي rotation c'est R. C'est une configuration R. Avec le sens de rotation de l'aiguille d'une montre, maintenant c'est R. Il n'y a pas d'inversion parce que le quatrième est en arrière.
نزيد نشوف d'autres formes. نشوف هاد les deux formes. عندي هاد le carbone asymétrique. هاد le carbone asymétrique lié 4 substituants. Des fois, il demande la justification tel classement direct qui marque dire la forme, on va classer les substituants 1, 2, 3, 4, on va dire la rotation. On a l'hydrogène, quatrième, toujours le dernier. On a des 3 substituants, puis on a des doubles et des triples liaisons. On va classer, on a triple liaison CH3, on a triple liaison CH, وهنا نحط CH double liaison CH2. Directement هنا 6 6 6 1 هذا numéro 4. بقات ما بين هادو شكون 1 شكون 2 شكون 3. هاد الكربون راه ليي مع كربون، هاد الكربون ليي مع كربون، هاد الكربون ليي مع كربون. نكونسومي هادي وحده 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 بروميير ليزون. ومن بعد هاد الكربون عنده deuxième liaison مع C، هذا deuxième liaison مع C، هذا deuxième liaison مع C. égalité معناتها 6 6 6. OK، deux liaisons deux liaisons deux liaisons. troisième هاد الكربون مع منه ليي troisième liaison مع C، هذا troisième liaison مع C. هاد الكربون مع la troisième liaison est-ce que c'est مع C؟ non، la troisième liaison est مع l'hydrogène، c'est hydrogène. OK، troisième liaison مع hydrogène. معناتها عندها هذا triple liaison C، triple liaison C، وهذا double liaison C و une liaison hydrogène. معناتها هذا شحال نجم نقول عليه؟ معناتها كومباري 6 6 1، معناتها هذا سي 3. سي بون. نفوت لها نعاود بقات لي ما بين 1 و 2 ما بين هذا وهذا. هنا ايغاليتي triple liaison C triple liaison C carbone 6 6. روح troisième rang هنا premier rang deuxième rang حط troisième rang. troisième rang هذا الكربون مع من ليي هنا باسكو قلت ايغاليتي ما بين هذا وهذا. هذا الكربون ليي مع هيدروجين 1، هذا الكربون مع من ليي مع كربون 6. دونك هذا سي 1 وهذا شغله سي 2. اوكي، نكلاسيهم بهاد لا فورم 4. قلنا ما نشوفهاش، نشوف هاد لا فورم. هنا ال1 هذا ال1 هذا 3 وقلنا هذا 2. نشوف 1 3 et 2. عندي configuration S. OK، عندي une configuration S. نزيد نشوف هاد لا dernière forme. هاد لا dernière forme عندي هاد لو كربون asymétrique. هاد لو كربون asymétrique فيه les 4 substituants تاوعي. دونك هاد لو كربون فيه هيدروجين كاتريام، عندي OH، نقولو عندي هاد لو substituant CONH2 la fonction amine، وعندي عندي CH3. نبدا لو كلاسمون. هنا 8 l'oxygène، carbone 6 carbone 6 1، هذا 1 8، هذا 4 باسكو سي 1. بقات لي ما بين هاد الكربون هاد الكربون. هاد الكربون ليي مع اوكسجين 8، هاد الكربون ليي مع هيدروجين 1. دونك هذا سي 2 وهذا 3. اوكي، هنايا الكاتريام راه هنا، معناتها نجي في لاكس تاع الكاتريام، نوقف لتحت هنا ونشوف. غادي ندير اون روتاسيون هكا باش نسهلها لكم. نوقف هنا نقولوا راني واقف هنا. هادي نقولوا هادي سي ما دغوات راهي خارجه من الورقه، هادي سي ما دغوات راهي خارجه من الورقه، وهادي سي ما غوش راهي داخله في الورقه. دغوات غوش دغوات دغوات غوش دغوات راهي خارجه من الورقه، غوش راهي داخله في الورقه. غوش هاي لا غوش راهي داخله في الورقه، دغوات راهي خارجه من الورقه. اوكي، دغوات اش غادي تبع الاو اش، لا غوش تبع سي اش 3، وهذا
يكون في البلونت على فوي. اوكي يكون في البلونت نو يكون في اللاكس، راني في اللاكس تاع هذا يكون لتحت في البلونت على فوي. معناتها هذا يجي لتحت كي نوقف. شا غادي نشوف نقعد كيما هكا خير. شا غادي نشوف او اش sur ma droite, CH3 sur ma gauche. Je plante à la feuille en position verticale vers le bas. غادي يخرج لي هاد لا فونكسيون نيتريل قلت لك نيتريل اميد NH2 vers le bas. ولو كلاسمون قلنا هذا كلاسيناهم هنا سي 1، هذا شحال 3 وهذا 2. Ok, on dit la rotation 1, 2, 3. Donc c'est une configuration R. هذا configuration R. وكان نومي هاد la molécule numérotation تبدا من la fonction amide 1, 2, chaîne carbone la plus longue 3. عندي en position 2 hydroxy شنقول قبل ما ندير هيدروكسي ندير لا كونفيغوراسيون معناتها ندير ار. هنا عندي اون بوزيسيون 2 نقولوا 2 ار، بصح ما غاديش نقول 2 ار باسكو عندي ان سول كربون اسيميتريك. كي يكون عندنا ان سول كربون اسيميتريك ما كان لا تزيد لانديس، هي كي يكون عندك 2 و 3 كربون اسيميتريك و بلوس دونك هنا تروح تسيتي تعطي لانديس تاع لو كربون اسيميتريك. هنا عندي ان سول كربون اسيميتريك ديريكتومون سي ار، نقولوا ار اونتر بارونتيز وندير تيري. Les substituants, c'est en position 2 hydroxy. 1, 2, 3, c'est propane. Amide, directement. Propanamide. Le nom de la molécule.